Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في لاشين ETUSTH بيستالبي dans une nouvelle vidéo. ان شاء الله تلقاكم هاد لا فيديو وانتم كامل bien. Alors راح نشوفوا les circuits arithmétiques وكيما مداري toujours نقسم لا فيديو en deux. الفيديو حنهضر فيها على l'additionnaire وفيديو نهضر فيها على السوستراكتور. Alors في cette vidéo حنهضروا على l'additionnaire حنشوفوا demi additionnaire و additionnaire complet. Alors نبداو نعاود نديرلكم نفكركم كنا درنا من قبل l'addition في le premier chapitre نفكركم في la loi تاع l'addition عندنا 0 plus 0 la somme égale à 0 ou le retenu égale à 0 0 plus 1 égale à 1 ou le retenu 0 1 plus 0 la somme ديالو c'est 1 ou le retenu 0 ou 1 plus 1 la somme ديالو c'est 0 ou le retenu نكتبو Donc, on le demi-additionneur. Alors, voilà la table de vérité ta demi-additionneur. On va te complet. Adna 0 plus 0, ça veut dire adna 1 plus b. Il y a 0 plus 0. La somme égale à 0 ou le retenu égale à 0. Ou adna 0 plus 1 égale à 1 ou le retenu égale à 0. 1 plus 0 égale à 1 ou le retenu égale à 0. 1 plus 1 égale à 0 ou le retenu égale à 1. وكما شفنا في الفيديو سابقين كيفاش نجبدو la forme table de vérité ولا la fonction logique ديالنا la table de vérité. Voilà حنجبدو la fonction ديال S ou la fonction ديال R. حنقراوها في les états logiques 1 يعني la première forme canonique اللي هي somme de produits. Ça veut dire عندنا A bar B plus A B bar. Voilà أني كتبتها هنايا ومن بعد تيك درت لها السامبليفيكاسيون ديالها واللي خرجت لنا A XOR B واللي كنا شفناهم كيفاش نديرو simplification في les autres vidéos. Voilà وجبت تاني la fonction تاع R اللي هو تاع الغوتونو اللي كانت عندنا مرة واحدة تاني قريتها في les états logiques تاع ال1 اللي هي A fois B وكتبتها لهنا هي la fonction ديالنا A fois B. ودوكا نفهمكم كيفاش درنا لو لوجيغرام ديالنا باسكو شاك تابل دو فيريتي عندها لا فونكسيون ديالها وعندها اللوجيغرام ديالها وعندها والحاجه جديده اللي حنشوفوها هو لو شيما دو بلوك. الوغ قلنا عندنا ا اكزور بي وعندنا صافدير هنا عندنا la fonction XOR, ça veut dire نسحقو le symbole تاع l'XOR وعندنا A et B. Le et ديالنا ça veut dire نسحقو غير deux symboles وعندنا غير deux entrées اللي هي ال A و ال B. Voilà, هايليك ال A, هايليك تاع ال B. درنا l'XOR A XOR B. اللي هي خرجت لنا لا فونكسيون اس ولا لا سورتي اس وعندنا ا اي بي فوالا لو سامبول تاع لو اي خرجت لنا لا فونكسيون لا فونكسيون ديالنا اللي هي ار. ودوك نروحو نشوفو الحاجه الجديده اللي شفناها في دومي اديسيونير واللي هو شيما دو بلوك. الوغ نعاود نفهمكم هادي سي لا تابل دو فيريتي هادو لي فونكسيون لوجيك ديالنا وهذا لو لوجيغرام ديالنا. والشيما دو بلوك نديرو هكا ان سيستم كاري كتبت فيه دمي اديسيونير يعني الاختصار صافدير عنده دو زونطري اللي هي الا والبي وعنده دو سورتي اللي هي الاس يعني لا سوم والار لو ريتونو. فوالا هكا نكون كملت بور لو دمي اديسيونير. نروحو نشوفو لاديسيونير كومبلي ودوكا نشوفو لاديسيونير كومبلي بان سول بيت. فوالا عندنا الا ديالنا البيت تاعنا عندنا لو روتونو الاول ولا وهنا لا سوم ديالنا وهنا لو روتونو دوزيام. فوالا نروحو نشوفو كيفاش تاني نديرو. عندنا 0 بلس 0 سي 0 0 نزيدو لها لو 0 تقعد لنا 0 مام لو روتونو 0. عندنا 0 بلس 1 سي 1 وال1 كي نزيدو له 0 كيف يعطينا ال1 يعني والغوتونو 0. عندنا 1 plus 0 c'est 1 وال1 plus le 0 c'est 1 والغوتونو 0. عندنا 1 plus 1 c'est 0 والغوتونو 1 c'est-à-dire نكتبو الغوتونو ومن بعد تيك عندنا le 0 plus 0 c'est 0.
هنا عندنا 0 plus 0 plus 0 c'est 0 والغوتونو 0 و 0 اللي لقيناه في لاصوم نزيدولو ل 1 يعطينا 1 فوالا كتبنا لو غوتونو تاعنا 0 و لاصوم ديالنا 1 1 plus 0 عندنا 1 plus 0 c'est 1 و الغوتونو 0 وعندنا ça veut dire 1 plus 1 اللي هو 0 و الغوتونو 1 ça veut dire نكتبو 0 و الغوتونو ديالنا c'est 1 عندنا 0 plus 1 c'est 1 و الغوتونو 0 و بعديك عندنا في لاصوم لقينا 1 1 plus 1 c'est 0 و الغوتونو 1 ça veut dire نكتبو لو 0 و لو 1 تاعنا 1 plus 1 c'est 0 ou le retenu 1 ou 1 بعديك ça veut dire عندنا 0 plus 1 parce que قلنا le retenu 1 ou la somme تاعنا 0 ça veut dire 1 plus 0 c'est 1 voilà la table de vérité ديالنا تاع l'additionnaire complet elle est très très simple très facile. Voilà le schéma du bloc ديالنا تاع l'additionnaire complet نرمزولو بان système voilà carré additionnaire complet عندنا 3 entrées c'est le A le B ou le Rn وعندنا 2 sorties c'est le S la somme ou le retenu plus 1 ودوكا نشوفو les expressions logiques ديالنا عندنا 2 expressions عندنا تاع la somme et تاع le retenu ديالنا حنديروها سو لا بروميير فورم كانونيك اللي هي نقراوها في لي زيتا وين نشوفوا الواحد فوالا سدير نقراوها هنا وهنا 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 وفي الغوتوني نقراوها هنا وهنا وهنا وهنا. دابور نبداو بالاس عندنا الاولى هنا نقراوها عندنا اران بار ا بار بي بلس نشوفوا هنا عندنا بي اران بار فوا ا فوا بي بار وعندنا هنا تاني عندنا rn fois a bar fois b bar plus la quatrième et la dernière اللي هي rn fois a fois b donc نشوفوها هنا مكتوبة bien هايليك الأولى la première la deuxième la troisième et la quatrième نروحو نديرو simplification ديالهم هنا جبت الاران بار عامل مشترك ونعرفوا بلي الأ بار بي بلس بي بار أ هي تساوي أ إكزور بي فوالا هكا سامبليفيت هاد لي دو وهنا جبت الاران عامل مشترك عندنا أ بي با أ بار فوا بي بار بلس أ فوا بي اللي هي أ بار بي بار بلس أ فوا بي هي أ إكزور بي لو تو بار. Voilà la simplification تاع l'expression logique تاعنا تاع la somme. Voilà هكا لقيناها. دوك نشوفوا la deuxième expression logique اللي هي تاع rn plus 1 واللي هي تاع الغوتونو كيف نقراوها في لي زيتا لوجيك 1 عندنا هذه هي الاولى اللي هي تساوي rn bar fois ab plus rn fois a bar fois b plus rn fois a fois b bar plus rn fois a fois b. Voilà كتبتها هنايا rn بار هنا واش جبت هنا جبت الأ بي عامل مشترك مع هادي جبت الرn نعرفو تاني قرينا في لي تيورام دو باز أ بار بلس أ إيكال 1 هنا عندنا rn بار بلس rn هادي تروح لنا بالواحد تقعدنا غير الأ بي فوالا وهنايا عندنا أ بار بي بلس أ بي بار اللي هي أ إكزور بي فوا rn بلس أ بي. Voilà, هذه هي l'expression logique تاعنا simplifiée. رانا لحقنا لافون تاع لا فيديو ديالنا ان شاء الله تكونوا فهمتوا بيان واذا كانت عندكم اي تساؤلات ولا اكزرسيس ولا حبيتوا نزيد ندير لكم اي مواضيع تقدروا تكتبوهم لي تحت في لي كومونتير ولا تتواصلوا معايا في صفحتي على الانستغرام ولا تبعتوا لي ميساج في الميل. نوبلي با دو ميتر دي جيم اي دي كومونتير وبارطاجيو لا فيديو قد ما تقدروا باسكو قد ما تقدمي يمدلك ربي اي ميرسي.